هو ليه المتحف المصري الكبير أعظم متحف في العالم؟ يعني إيه المختلف فيه؟ اللي ورانا ده المتحف المصري الكبير قبل الافتتاح بيومين بالظبط، واحنا هنا جايين في دعوه خاصه علشان نتفرج عليه ونشوف ايه اللي موجود جوه لما تيجوا. ما تخافوش، انا مش هحرق لكم كتير لان انت مستحيل تخلص المتحف ده في يوم واحد. متحف موجود على مساحه 500,000 متر مربع، في طبعا قطع اثريه لا تقدر بثمن، ولكن خلونا نبدا كده الجوله. احنا جايين من الجهه الخلفيه علشان الجهه الاماميه بيتعمل فيها دلوقتي المسرح الكبير اللي هيتعمل عليه الافتتاح. ولكن النهارده احنا مع تيك توك عاملين لي دعوه خاصه علشان اجي اتفرج على المتحف افرجه لكم، وكمان هيكونوا بيذيعوا الافتتاح لايف على تيك توك. ففي اي وقت لو انت تتفرج على الفيديو ده والافتتاح شغال، خش على تيك توك هتلاقوا اللايف بتاعهم شغال. المتحف المصري الكبير يعتبر اكبر متحف في العالم مخصص لحضاره واحده بس، وهي طبعا الحضاره المصريه القديمه. 7000 سنه حضاره، وهو مش مجرد مبنى، هو بيحكي قصه. يعني انت من اول ما بتدخل بتبدا تشوف تمثال رمسيس اللي هنروح عنده دلوقتي الضخم، وبعدين كل حاجه بتتفرج عليها يعني هي ماشيه بترتيب عشان تحكي لك قصه من قصص الحضاره المصريه القديمه او قصه الحضاره المصريه القديمه، لغايه ما توصل لقاعات بقى المتخصصه لحاجات معينه، زي مثلا كنز توت عنخ امون. كنز توت عنخ امون ده اكبر كنز في العالم، كنز في قطعه واحده بس منه لا تقدر بثمن اصلا، اللي هي قناع توت عنخ امون. قناع توت عنخ امون ده 11 كيلو ذهب، وقيمته مش في الذهب، هو اصلا حاجه انا ما اعرفش احنا عارفين نصوره النهارده ولا لا، ولكن لو ما عرفناش فانتوا لما تيجوا المتحف هتقدروا تدخلوه، لان دي اول مره في التاريخ كنز توت عنخ امون ده يتعرض بالكامل في مكان واحد، لانه في اكتر من 5000 قطعه اثريه، فما كانش في مكان يستحمل ياخد كل القطع دي في مكان واحد. في العادي احنا بندخل من هناك، اول ما تدخل تلاقي تمثال رمسيس في وشك، وفي كده شويه تماثيل، كل تمثال طبعا مكتوب عليه المعلومات بتاعته. الشباك اللي هناك ده او الازاز اللي هناك ده اللي بيدخل اصلا اضاءه طبيعيه للمتحف، يعني حتى السقف بصوا كل ده اضاءه طبيعيه. القاعات جوه متنوره بنور عادي، ولكن هنا كله متنور باضاءه طبيعيه، مش معموله بس كده اي كلام اضاءه وخلاص، لا، اضاءه ونظام تهويه علشان يحافظ على القطع الاثريه دي من الرطوبه ومن العوامل الجويه. والشباك اللي ورا ده لما نوصل له هتشوف الثلاث اهرامات في وشك. من الاخر يعني احنا بنعتبر المتحف ده الهرم الرابع، لان هو اصلا لو بصيتوا عليه من فوق بالدرون كده هتلاقوه معمول على شكل هرم وهو باصص على الثلاث اهرامات. المتحف ده بداوا يفكروا فيه في التسعينات، وبعدين سنه 2002 عملوا مسابقه كده. طبعا لما في مشروع ضخم زي ده بيتعمل مسابقه من الدوله علشان التصميم. سنه 2002 اتعملت المسابقه وكسبها الشركه ان هي اللي هتصمم المتحف. من 2005 بداوا الانشاءات، يعني لو اي حد اكبر من 20 سنه هيبقى شاف المتحف ده بيبنوه طول عمره، لان هم دلوقتي سنه 2025 المتحف بقى جاهز للافتتاح بعد 20 سنه من لما بدأوا الانشاء الفعلي. اول ما بتدخل تلاقي تمثال رمسيس الضخم ده وراك، وتبدا تدخل بقى المتحف من هنا. هنا ده اسمه الدرج العظيم، هنطلعه كمان شويه بس بعد ما الزياره تخلص عشان وزير السياحه هنا. خش في المدخل تلاقي رمسيس، تلاقي هنا مجسم اللي بيشرح لك تروح فين في المتحف. ده كده اول ما تدخل المتحف تيجي هنا المتحف المصري الكبير، اكبر متحف في العالم مخصص للحضاره المصريه. ده كده خريطه للمتحف، انت اول ما بتدخل تشوف ان انت هنا وده المتحف، وكل مكان بيقول لك مثلا دي قاعه توت عنخ امون، فانت لو هنا عايزين نروح توت عنخ امون نطلع السلم لغايه فوق خالص تلاقي قاعه توت عنخ امون هنا. وده مجسم كامل للمتحف، تمثال رمسيس اهو. تطلع على الدرج، احنا واقفين هنا دلوقتي على بدايه الدرج. الدرج بقى الكبير ده اللي بيطلعك لغايه فوق، وتوت عنخ امون فوق على اليمين. فده مجسم عشان تفهم المتحف وانت داخل عليه. شايفين سقف المتحف بالنسبه لرمسيس قد ايه؟ يعني رمسيس هنا اهو، كل ده فوقيه، يعني فوق السقف هنا في قاعات وفي حاجات. فده كده الارتفاع الحقيقي للمتحف. معنا استاذ شريف السيد، هو راجل متخصص في الارشاد السياحي والاثري، ويعني في الارشاد المتحفي. صح؟ بالظبط كده، متخصص في الاثار المصريه وطبعا في الارشاد المتحفي. طبعا المتحف المصري الكبير زي ما احنا عارفين طبعا هو اكبر متحف في العالم، بيتناول حضاره واحده بس هي الحضاره المصريه القديمه. متحف مساحته حوالي 490 الف متر، يتناول كل مفردات الحضاره المصريه القديمه. اول ما بندخل طبعا من المدخل اللي احنا شايفينه هنا ده، اللي واخد شكل الهرم زي ما احنا شايفين، طبعا ملون باللون الاصفر اللي بيرمز لفكره البعث والميلاد في مصر القديمه. على اليمين وعلى الشمال زي ما احنا شايفين اسماء الملوك المصريين، طبعا موجوده داخل اطار مستطيل بيعرف باسم الخرطوش. اللي هي العلامات الذهبي بالظبط، جواها رسومات. الخرطوش ده بيبقى داخله اسم الملك المصري القديم. بعد كده بنبدا ندخل المتحف. طبعا اول جزء بيقابلنا هو
البهو العظيم اللي احنا فيه، اللي بيتوسطوا طبعا التماثيل الضخمه اللي حضرتك شايف، واللي اشهرهم هنا هو تمثال الملك رمسيس الثاني. كلنا عارفينه طبعا، كان موجود في الميدان، الميدان اللي هو سمى باسمه بعد كده اسمه ميدان باب الحديد. تمثال طبعا في الاصل كان هو ميدان رمسيس دلوقتي يعني. اللي هو ميدان رمسيس دلوقتي، اللي هو اصلا في الاصل كان اسمه ميدان باب الحديد، ولما اتحط فيه التمثال اتسمى باسمه. التمثال اصلا في الاصل كان مقسم ل6 اجزاء، وتم ترميمه عشان يكون قطعه واحده زي ما احنا شايفين. التمثال وزنه حوالي 83 طن وارتفاعه حوالي 11 متر. المتحف ضخم جدا، بس في نفس الوقت في مثلا فود كورت، يعني الناس بتيجي هنا تقضي يوم كامل ومستحيل تخلصه في يوم واحد، لان هم حسبوا كده لو انت وقفت قدام كل قطعه ثانيتين محتاج مش عارف 27 ساعه عشان تتفرج عليه. طب وهنا انا شفته من شويه الشمس اتعملت على وش رمسيس. طبعا دي بتحصل كل يوم هنا بقى صح؟ بتحصل كل يوم، عاملينها يعني عاملينها بشكل شوي شويه. طبعا هي اصلا في ظاهره احنا عارفينها اللي بتحصل يومين في السنه، ابو سمبل 22 اكتوبر 22 فبراير، بيحصل تعامد للشمس على وجه الملك رمسيس الثاني في طبعا اللي هي قدس الاقداس، اللي هي الحجره المقدسه اللي موجوده في معبد ابو سمبل الكبير. يقال ان هي يوم جلوسه على العرش ويوم ميلاده. في الخراطيش في خرطوش فاضي كده. ما هو ده دي الفتحه اللي من خلالها الشمس بتدخل على تمثال رمسيس الثاني. ليه رمسيس موجود هنا؟ هل عشان هو ده اضخم تمثال يعني موجود عندنا، ولا ليه معنى معين مثلا؟ طبعا التمثال واخد شهره كبيره جدا زي ما احنا شايفين، تمثال ضخم جدا، فلازم هو يكون كنوع من انواع الترحيب والاستقبال للجمهور اللي داخل. رمسيس الثاني ليه شهره كبيره جدا، يكاد يكون ان احنا بنروح في اي مكان بنلاقي له اثر، بنلاقي له معبد، بنلاقي له تمثال، بنلاقي له اي نوع من انواع الاثار اللي موجوده. فعشان كده هو ملك بالاهميه دي، لازم نحطه، او هو اللي بيستقبل الناس، او لازم نديله طبعا مكانه اكبر من اي ملك تاني. على الشمال هنا بنشوف منطقه السايد ستير او السلم الجانبي ده، اللي بيحتوي على 10 تماثيل لملك واحد بس، اللي هو الملك سلوسرت الاول. شايفين الخريطه دي طبعا خريطه مصر الدلتا، ومترقم عليها ارقام بتعبر عن اهم المعابد، يعني معبد ابو سمبل، معبد إيزيس، وفي مجسم لكل واحد فيهم. دي اشهر المعابد ولا دي تعتبر كل المعابد؟ لا، دي اشهر المعابد. أيوة. معبد سوبك بكومومبو اسوان، برضو معبد حورس بإدفو اسوان، معبد خنوم بإسنا الاقصر، بالاضافه طبعا اسكندريه فتره بتاعه الاسكندر الاكبر وما بعدها البطالمه ثم الرومان، وصولا بقى بمناجم سرابيد الخالد سينا. تمثال لملك بطلمي. التمثالين اللي احنا شايفينهم دول تمثالين لملك وملكه من العصر البطلمي، اللي هي الفتره اللي ما بعد الاسكندر الاكبر. كلنا عارفين طبعا الاسكندر الاكبر اسس منطقه اسكندريه، بعد كده جم من بعده البطالمه اللي هم حكموا مصر الفتره كبيره جدا، قبل ظهور بعد كده الرومان نهايه بالفتح الاسلامي. لو جينا بصينا لشكلهم هنا، على الرغم ان هم ملوك مش مصريين او اجانب، لكن بيلبسوا نفس اللبس المصري. ده طبعا نوع من انواع التقرب من الشعب، يعني هم عايزين يتقربوا للشعب المصري، وان هم الشعب يتقبلهم كملك وملك. كل حاجه في المتحف بتكون مكتوب اسمها ومكتوب معلومه تاريخيه عنها. المنطقه اللي احنا فيها دي اسمها البهو العظيم، وعارفين اسمها كده ليه؟ اولا لان فيها الملك رمسيس، ولان المساحه بتاعتها ضخمه جدا زي ما انتم شايفين. لما تسيبها تبدا تطلع هنا على حاجه اسمها الدرج العظيم او السلم العظيم، وده هتلاقوا فيه قطع اثريه محطوطه بترتيب، مش محطوطه كده منظر وخلاص. وقدامنا هنا في متحف في مراكب مشهوره باسم مراكب خوفو، ولكن دي هتكون موجوده في الافتتاح، يعني بعد حفله الافتتاح طبعا هتيجوا تتفرجوا عليها، ولكن هي دلوقتي مش جاهزه لينا احنا، لان في بعض الاماكن كده اكيد مش هنحرق لكم المحتوى كله، يعني نسيب شويه حاجات زي مثلا قاعه توت عنخ امون احنا مش هندخلها النهارده. بس هي برضو من ضمن الازايا اللي هتفتتح في الافتتاح. ايوه، الافتتاح ده كمان يومين يعني بالظبط كده. زي ما احنا شايفين دلوقتي احنا قدامنا الدرج العظيم، مساحته حوالي 6500 متر تقريبا. ايوه، بيساوي تقريبا 6 ادوار. طبعا بيحتوي على حوالي 59 اثر متنوع. أيوة. بيتم تناولهم من خلال 4 موضوعات اساسيه هنا عندنا في الدرج العظيم. لما تيجي المتحف هنا وتاخد جوله مع مرشد سياحي تبدا تعرف قيمه الحاجات اكتر، يعني هي بيبقى شكلها حلو وملفت وجميل، ولكن لما تعرف مثلا نوع الاحجار اللي اتعمل منها التمثال اللي ورانا ده تمثال كامل منحوت بالشكل ده، فدي ساعتها بتحس بقى بعظمه الموضوع، وازاي ان دي حاجه يعني ممكن تكون مستحيله في بعض الاحيان دلوقتي. الموضوع الاولاني بيتكلم على فكره الهيئه الملكيه. ايوه، الهيئه الملكيه يعني المقصود بيها زي ما احنا شايفين هنا فكره الملك ده بما انه هو كان اهم واقوى حد موجود، فكان بيتعمل له تماثيل مختلفه زي اللي احنا شايفينها. ايوه، تماثيل باحجام مختلفه وفي اوضاع برضو
مختلفه، زي التماثيل الجالسه اللي احنا شايفينها، او التماثيل الواقفه، او التماثيل اللي في وضع تعبدي، يعني كأن الملك بيتعبد للاله، او تماثيل بتعرض ممكن لنفس الملك كذا شكل، هو بقى بالظبط. بيستخدمها لاهداف مختلفه او لاهداف مختلفه، مناسبات مختلفه مثلا. بالظبط. زي التمثال اللي هناك ده اللي هو بيعرف باسم التماثيل حامله الالوان، بيظهر فيه وهو شايل رمز من رموز الاله على كتفه. في تماثيل مثلا بنشوفها دلوقتي بيتقال ان هي عشان تتعمل دلوقتي موضوع صعب جدا طبعا في هنا من الحاجات اللي موجوده دي حاجات اللي هي يعني تعتبر اعجاز، ازاي قدروا ينحتوا شكل في حجر معين. بيفرق طبعا حسب نوع الحجر يعني. طبعا نوع الحجر واحد من اهم الاحجار اللي هي قويه جدا، واللي كان صعب فعلا ان انا انحت تمثال منها، زي حجر الديوريت مثلا. ده كان حجر صلد جدا، صعب ان انا اشكل فيه، وان انا اعمل مثلا او اكتب مثلا القاب للملك، او اعمل نحت غائر او نحت بارز فيه. ايوه تمام. وفكره الادوات، يعني هي الادوات اللي هم كانوا بيستخدموها ساعتها عشان اقدر انحت تمثال بالدقه دي وبالتفاصيل دي. لو حصل مثلا وانت جاي المتحف وهتقعد اليوم كله، فطلعت اتفرجت وبعدين حبيت تاكل، فتنزل هنا عند الفود كورت، هناك في زوبا وفي براندات تانية لما ندخل كمان شويه، فعايز ترجع بقى تطلع تكمل الجوله بتاعتك، مش لازم تطلع على السلالم تاني، في اسكليتور او سلم متحرك تقدر تطلع عليه ومعمول بالطريقه دي. في عياده، في مسجد، ما اعتقدش ان انت في اي حاجه ممكن تحتاجها وما تلاقيهاش موجوده هنا في المتحف. الموضوع الثاني بيتكلم على فكره دور العباده المقدسه، المقصود بيها المعابد. داخل المعابد دي زي ما احنا عارفين، زي معبد الكرنك والاقصر، بيكون في عناصر معماريه ودينيه كتير، زي فكره الاعمده اللي كانت بتحمل سقف المعابد مثلا. زي مثلا العمود ده بيرجع لفتره الدوله القديمه، يعني حوالي 2400 قبل الميلاد. في العادي لما بنشوف مسله في اي مكان بتبقى مسله عاليه جدا، هنا دي مستحيل نشوف راسها يعني. لان بالظبط دي قمه مسله، يمكن من القطع المميزه هنا اللي موجوده على الدرج العظيم. هرم ده مش هرم، لا دي قمه مسله. الاف السنين حضاره انت ماشي جواها. نص الدرج هنا في قاعه للعرض المؤقت، قاعه للعرض الافتراضي، في كمان متحف للاطفال. عملت فيديو قبل كده عن العرض الافتراضي ده، في هنا زي قاعه كبيره بتيجي تحضر فيها، وكل فتره بيكون في شو مختلف. فانا لما جيت كانوا عاملين شو كده 3D، الشاشات حواليك كلها بتعرض القصه، والقصه بتلاقي الحاجات بتجري من تحتيك، تحس ان انت جوه القصه. والشو ده ممكن ما يتكررش تاني، يعني ممكن يبقى كل فتره يعملوا اعلان ان في شو معين تيجي تتفرج عليه في قاعه الواقع الافتراضي. كل الاثار هنا او القطع الاثريه معروضه من غير ازاز ولا طبعا هي طبيعه الاثر نفسه اللي بتفرض عليا حاجه زي كده. يعني انا في اثار لازم احطها جوه فاترين، في اثار لا، انا ما ينفعش ان انا احطها جوه فاترين. ايوه، نظرا لضخامتها، ونظرا ان انا عايز اخليها تكون قريبه هي مني. وانا شايفها كده طبعا التجربه مختلفه. بالظبط، لازم تكون قريبه مني جدا ان انا اشوفها. يعني شوف احنا هنا قمه المسله او العمدان او كل الاثار اللي موجوده احنا واقفين جنبها بالظبط، فانت تقدر تشوف كل التفاصيل بسهوله جدا. المسلات في العادي دي بتبقى مبنيه ولا منحوته كلها على بعض؟ منحوته كامله. وغالبا المسلات كانت بتنحت من الجرانيت. الموضوع الثالث اللي بنتكلم عنه في الدرج العظيم هنا بيتكلم على فكره الالهه والملوك. في مصر القديمه الملك كان ليه دور والمعبود كان ليه دور. طبعا شايفين هنا لابس تاج مهم قوي بيسموه تاج الخبرش، اللي هو التاج الازرق، وده تاج الحرب في مصر. وماسك طبعا علامه التاج الازرق عشان كان لونه ازرق؟ لا هو بيسمى كده يعني. تمام. طبعا هو ده تاج الحرب في مصر القديمه. الموضوع الرابع بيتكلم على الطريق للابديه. هنبداه بقى من هنا من قدام شويه. احنا كده قربنا بقى من الازاز بالظبط، اللي بيورينا منظر بانورامي جميل لمنطقه الاهرامات. لسان المصري القديم كان بيعتقد في فكره البعث والميلاد. ايوه تمام. فعشان كده كان بيحاول ان هو يحافظ على جسده. بعد التحنيط كان بيدفن او كان بيحط الموميا بتاعته داخل تابوت. تابوت كانت بتصنع غالبا يا اما من الخشب يا اما من الحجر، بس طبعا كانت بتصنع من الحجر بشكل اكبر بكتير في البدايه. بعد كده الخشب بدا ياخد دور اكبر بعد كده. فده كده يعتبر التطور بتاع الشكل اللي تحت، يعني هو الاول خلاص التوابيت في البدايه كانت واخد شكل مستطيل، بعد كده بدات تاخد شكل ادمي. مع نهايه الدرج العظيم بنشوف طبعا منظر بانورامي جميل بيطل على منطقه الاهرامات، وكأن انا جيت من الشرق وعبرت للغرب، عشان الغرب بيمثل العالم الاخر. الدرج العظيم ده فيه اثار وفيه قطع اثريه، ولكن هو بيحكي موضوعات معينه، بيحكي 4 موضوعات. طبعا لو انت لوحدك ممكن تقعد تتفرج على الشكل الحاجه وهي شكلها مبهر جدا، ولكن لو معاك مرشد سياحي زي اللي هيكون موجود بعد كده لما المتحف يفتح تبدا تفهم دي بتحكي ايه. فاحنا هنا هتلاقي الاهرامات ال3 باينين، في جزء من الهرم باين الكبير، الهرم اللي بعده، والهرم الثالث راسه او قمته باينه من هنا. نرجع ناخد بريك في الفود كورت وبعدين نرجع نكمل. كفايه عليا سلالم الصراحه، طلعت الدرج العظيم طالع نازل، فهنجرب الاسكليتور اللذيذ ده. انت ممكن تبقى واقف عليه او بتتمشى زي كده. فالمنطقه دي هي
الفود كورت، فيها مكان ممكن تشرب فيه قهوه، ممكن تاكل، ممكن تريح، ففيها اماكن كتير. دلوقتي اللي فاتح هو زوبا، ولكن بعد الافتتاح كل ده هيكون شغال. السلام عليكم. في واحد صاحبي بكلم. احنا لسه جوه المتحف وعندنا احد عندنا احد الشخصيات الهامه قاعد هنا اهو في المتحف، اهلا وسهلا. ساب الجوله وبيفطر. انا ما فطرتش، انا لا عادي حقك، ما هو دي دي خاصيه موجوده في المتحف. انا انسان محتاج افطر، محتاج اكل، والحمد لله المتحف المصري الكبير في مطاعم وكافيهات على اعلى مستوى. حاليا اللي مفتوح دلوقتي قبل الافتتاح هو زوبا، ولكن بعد الافتتاح ان شاء الله باقي المطاعم والكافيهات هترجع تفتح تاني. رؤوف الشريف طبعا لو مش متابعينه خشوا تابعوه، راجل بيعمل فيديوهات سفر وحاجات كتير قوي. المتحف يعتبر مقفول دلوقتي، يعني هو مقفول تقريبا بقاله 15 يوم علشان تجهيز للافتتاح وتجهيز للستيج بتاع الحفله والكلام ده. فحتى اصحابي اللي جم الاسبوع اللي فات اجانب مثلا ما عرفوش يجوا، ولكن اسبوعين اعتقد هي فتره يعني مش كبير مقارنه بالافتتاح اللي هيتعمل. عند المخرج من البهو العظيم هتلاقي هنا في عياده اسعافات اوليه، في عياده كبيره، وفي مكان للصلاه، مسجد. تكلفه المتحف بقى كلف كام؟ تعالى نسال رؤوف. رؤوف، المتحف كلف كام؟ لا سؤالي اليوم. ما اعرفش. توقع حضرتك تقول لي. توقع بالدولار ولا بالجنيه؟ بالدولار طبعا. اوكي، خلينا نقول 10 مليون دولار مثلا. محمد بيه، اهلا. سؤالي اليوم، المتحف كلف كام؟ ممكن حضرتك تتكلم انا هسال كل ده سؤال للناس المتحف كلها. اتكلف كام؟ 5 مليار 5 مليار ايه؟ ولا مليار دولار؟ حاجه كده. مليار دولار. ايوه. طب اوصل لي المتحف كلف اكتر من مليار دولار. وانت ماشي في المتحف هتلاقي حاجه زي اللي ورايا دي كده في كذا مكان، ودي زي يونت للشحن، يعني بتحط فيها موبايلك زي ما انا حاطط. انا اكتشفتها متاخر، ولكن موبايل اهو انا حاطه مثلا بقالي يعني نص ساعه. حطيت الكاميرا الصغيره دي تقريبا نص ساعه شحنت 70%، والموبايل شحن 40%. المكان اللي احنا فيه ده اسمه القاعات الرئيسيه، هم 12 قاعه كلهم مفتوحين على بعض، وفي ظهرنا قاعه توت عنخ امون اللي هي دلوقتي اتقفلت لانها خلاص اتسلمت. يعني في قاعات كده ايه ظبطوها واتسلمت علشان الافتتاح، عشان كده مش هندخل قاعه توت عنخ امون اللي هي فيها 5300 او 400 قطعه تقريبا، اكتر كنز كامل في العالم كنز توت عنخ امون. انا صراحه عمري ما شفته في حياتي قبل كده، فدي من الحاجات اللي انا يعني اكيد هاجي المتحف علشان اتفرج عليها، وهو كنز لا يقدر بثمن. وتوت عنخ امون اصغر حاكم لمصر، اخذ الحكم وعنده 9 سنين ومات وعنده 18 سنه، عشان كده قصته مميزه ومشهور جدا في العالم. نظام العرض هنا انا لو مشيت كده بشكل زجزاج انا كده ماشي في شكل موضوعي اكتر، يعني بتكلم على موضوعات بعينها في فترات زمنيه مختلفه. لو انا همشي كده، لو انا همشي بشكل عرضي فانا بتكلم على بتكلم بشكل موضوعي. لو همشي بشكل طولي فانا هتكلم في موضوع واحد لكن في فترات زمنيه مختلفه. مش انا هنا اتكلمت مثلا على المجتمع، يعني القاعات الرئيسيه دي كلها مفتوحه على بعض. مفتوحه على بعض. 12 قاعه، ال 12 قاعه مفتوحين على بعض. هنا على فكره انا مش في قاعه، انا هنا في ترانزيشن اريا. اوكي، يعني ده نوع جديد من العرض المتحفي بتكلم فيه على موضوع يخص القاعه اللي انا داخلها زي او يخص القاعه اللي انا زرتها. تمام. وليكن هنا انا هتكلم على تطور المقبره الملكيه في مصر، فانا هتكلم على عصر بناة الاهرام، فانا هنا هتكلم على جزء خاص بالقاعه اللي انا هدخلها. ومكتوب هنا قاعه 2 هي على الارض. مكتوب قاعه 2. طبعا الكلام ده لسه معمول حديث يعني. طبعا في فرق بين الهيئتين دول زي ما احنا شايفين كده. دي هيئه بيسموها الهيئه الطبيعيه، ودي الهيئه الرسميه. دي الهيئه اللي هو بيحب يظهر بيها في البيت. هنا بيظهر بشكل مهندم اكتر، لابس الباروكه، لابس دي بتكون باروكه. دي باروكه، لابس النقبه القصيره اللي هي الجيب اللي هو بيبقى لابسه ده. هنا بنشوفه لابس جيب طويل شويه، هنا بنشوفه لابسه قصير شويه. دي الهيئه اللي هو عايز يظهر بيها، بيظهر فيها في الشكل الرسمي في خلال شغله. يعني بيظهر فيها قدام الناس وهو بيأدي عمله. المتحف فيه 58,000 قطعه ومعروض منهم دلوقتي 16,000 قطعه. لا ده شخص عادي يا جماعه، مش من قطعه. حسيت ان عندي واخد نفس البوزيشن بتاعي. حس بحجم المتحف لان كل القاعات هنا مفتوحه على بعض. يعني احنا دلوقتي واقفين، القاعه اللي احنا فيها دي مكتوب عليها قاعه 8، مكتوبه ايه جاليري 8 او قاعه 8 بالعكس عشان لو انت جاي من هناك. وهنا قاعه 9. فشايفين المساحات عامله ازاي، ما تحسش ان انت في زحمه. يعني لو تخيل لو المكان ده مليان ناس
كل واحد هيبقى بيستمتع وبيتفرج براحته، مش مزنوق او مش حاسس ان في زحمه حواليه. حتى الممرات يعني في مساحات كبيره جدا وضخمه جدا عشان الناس كلها تتفرج وتستمتع بالحاجات اللي معروضه هنا. المتحف بيكفي كام يعني في اليوم الواحد ممكن يجي فيه كام شخص؟ هل دي معلومه معروفه ولا لسه؟ يعني طبعا المخطط للمتحف انه يستوعب حوالي 5 مليون زائر سنويا 5 مليون سنويا. لكن فكره اليوم دي انا ما اقدرش ان انا ماشي، مع 5 مليون سنويا دي ممكن تحسبها واحده. طبعا لما انتوا بتيجوا المتحف ممكن تشتروا تذكره ان انت تدخل تقضي اليوم بتاعك عادي، وفي اوبشن تاني ان يكون في جولات، وانا ارجح هذا الاوبشن ان انت بيبقى في جوله مثلا في مرشد سياحي موجود وفي عدد من الناس بتكون موجوده معاه وتلف معاه المتحف كله. فانت ممكن تيجي تعمل الجوله دي وبعد كده تقضي يومك في المتحف بقى، تروح تاكل وتريح، تبقى انت فهمت الدنيا، تروح بقى اكتر حته عجباك او انت عايز تتفرج عليها وتروح وتنطلق. ده تابوت داخله موميا. دي كان بيبقى جواها الموميا. بالظبط كده، ده تابوت وداخله موميا. 1 2 3 4 5 6 دي بيسموها التوابيت المتداخله. يعني بنشوف زي الماتروشكا كده. زي الراشن دولز دلوقتي هي اسمها اللي ماتروشكا. بس هم اللي مقلدين، هم مقلديننا اكيد يعني. طبعا التوابيت دي زي ما احنا شايفين هنا كده بتتكون من 6 اجزاء من 5 اجزاء، والجزء السادس هو الموميا. كل ما تفتح تابوت تلاقي جواه تابوت، تلاقي جواه نفس الشخص لغايه ما توصل للموميا. كل ده هدفه ايه؟ هدفه الحمايه. وده موجود في برضه توابيت توت عنخ امون بس على احلى بقى. طبعا التوابيت دي مش للملوك، دول لكهنه. في التوقيت ده الكهنه كانوا اقوى من الملوك. دي اخر قاعه بنزورها في القاعات ال 12. اوكي بصوا ده اسمها المسارج، ودي زي لمبه الزيت. لمبه اللي هي المسارج، زي لمبه الزيت بتاعتنا بس بشكل بدائي. بيستخدموها للتنوير. كانت بتستخدم في اضاءه المعابد والمنازل. طبعا كانت دايما مصنوعه من مواد مختلفه، مصنوعه طبعا من الفخار، من النحاس، من البرونز. تطورت بعد كده وبدات تاخد شكل المصابيح زي ما احنا شايفين. نموذج طبعا لشعر مستعار اللي هو الباروكه. طبعا من الحاجات النادره جدا اللي احنا ممكن نشوفها هنا في المتحف الكبير. بس هي محافظه ازاي على رونقها وكده؟ طبعا مصنوعه من عشب الحلفه طبعا، وده من ضمن النباتات اللي كانت بتنمو. ده يعتبر يعني كان حاجه للجماليه ولا في شغل معين بيبقى لازم؟ لا حاجه جماليه طبعا، حاجه جماليه جدا. المكان اللي احنا فيه ده قطع اثريه بقى لها 3500 سنه. ده اللي الستات كانوا بيلبسوه. يعني بصوا حاجات شبه اللي موجوده دلوقتي بالظبط، وحاجات شكلها اصلا مش قديم حتى، يعني هي قديمه طبعا في البازارات يا ابني في كل حته. بالظبط، يعني شبه الحاجات اللي احنا بنشوفها في خان الخليلي مثلا. هنا اقراط وحلقات لتزيين الشعر، وده مثلا حلقان واطواق او الحاجات اللي هي بتتحط في الشعر. الست المصريه كانت شيك من 3500 سنه. خواتم، في خواتم دي شكلها خواتم رجالي مثلا. يعني بصوا التصاميم اللي اصلا اللي احنا بنشتريها دلوقتي، اللي مرسوم عليه ده حلو قوي اللي جوه ده. هو التفاصيل بقى مش عارف ابينها قوي، بس يعني شايف نفس الخواتم تقريبا او شبه الخواتم اللي احنا بنلبسها دلوقتي. دي خواتم بقى حريمي شكلها كده من الوانها، يعني حتى كمان الخواتم ملونه. ودي اساور وخلاخيل. قبل الغروب على طول الشمس تبقى جايه من الفتحه اللي قدامنا دي، وبتلاقيها بالظبط على تمثال رمسيس. شايفين يعني دلوقتي اصلا هي نزلت شويه، من شويه كانت منوره التمثال بالظبط. فدي طبعا حاجه مش معموله بالصدفه، يعني دي حاجه معموله علشان الشكل يبقى سينمائي ودراماتيكي كده، تاخد صور حلوه في اخر اليوم مع التمثال والفيو والشمس كده. الجولدن اور بتبقى الشمس نازله قدامك اصلا، بتشوفها وهي نازله. فكل حاجه في المتحف هنا معموله علشان يكون متحف مختلف ومميز. هو اكبر واضخم متحف في العالم. ما اعتمدوش بس ان هو في كميه اثار ضخمه جدا مقارنه بالمتاحف الثانيه، ولكن كل حاجه عملوا حسابهم فيها. تصميم المتحف، شكله من بره، شكله من جوه، الاضاءه، التهويه، طريقه عرض الاثار اللي موجوده اصلا، التكنولوجيا اللي موجوده في عرض الاثار، والكيو ار كود ان انت تخش على الحاجه وتسكان الكيو ار كود يطلع لك المعلومات بتاعتها. في حاجات فيها اللي هي الواقع الافتراضي، تتفرج على شو يشرح لك اللي بيحصل في المتحف. فصراحه حاجه عظيمه وحاجه جامده جدا. الواحد يعني يفخر ان دي حاجه مصريه موجوده في مصر. بس كده، اهلا بيكم في الهرم الرابع، اضخم مشروع في مصر في العصر الحديث. يعني نعتبره ان هو حاجه زي الحاجات اللي احنا بنكتشفها كل شويه عن المصريين القدماء. فده علامه في مصر، الناس في العالم كله مستنيه عشان تتفرج على الافتتاح، ويحلموا ان هم يجوا يحضروا او يتفرجوا على المتحف هنا ويتمشوا جواه. اعتقد ان احنا كده وصلنا لنهايه الفيديو النهارده. لو الفيديو النهارده عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناه وتشغلوا جرس التنبيهات. ادوا لايك على الفيديو. حابب اشكر تيك توك ان هم عزموني على اليوم الجميل ده. تقدروا تتفرجوا على الافتتاح لو انتم بتشوفوا الفيديو ده يوم الافتتاح او ايام الافتتاح. هتلاقوا لايف على تيك توك، تقدروا تتفرجوا على الافتتاح لو انتم موجودين في اي حته في العالم. لان لو انت موجود في مكان ما فيهوش قناه بتعرض
الافتتاح تقدروا تفتحوا اللايف على تيك توك تتفرجوا عليه، ونراكم في فيديوهات أخرى وسفريات جديدة. سلام.